يلا احكي احكي بالعجل لا اموتك. اقول لك اختك سحر راح تنهزم ويا فرات وتتزوجه بدون ما انت تعرف. تنهزم ويا فرات من ام وداني. شي خلصها من اسعار اليوم شي خلصها. هدي لا تنزمي قبل هديني داني ويا جدي هدي ليش انا نام على اخواني يجيك وخري من يمك وخري من يمك اقدر عيد يا سمين الحقولي ليش وخري من يمك فتح الباب ترى ارفسها ارفسها واكسرها فتح الباب. شكو يابا شكو لك شكو لك عمتك تريد تنهزم وتخلينا حكايه بحلق اليسوى والما يسوى فتح الباب ليش يا بدهدي الله يخليك لك شهدة غير تطلع وتقول لنا شلون تريد تنهزم. أم والله خليك وين تريد تنهزم ترى لو تريد تنهزم كان انهزمت من زمان. تدري ليش تريد تنهزم؟ لأن أبوك مشجعها وخل هاي الفكرة براسها. لا عمو أرجوك أبويا ما يشجع على الغلط. لكم أنتم شو مدريكم وش دي يصير بهالبيت؟ لك أبوك سامر يشتغل من جوا لي جوا وروحها لأبويا إذا ما تطلع هسه من الغرفة خلينا فوت بالبيت وحرقه. يا عمر انا اريد احج منك ومن ظلمك. تعبت لا عبالك انا طفله وما عندي عقل بس انت اللي تريد طول عمري ابقى مقفقه جوا ايدك وتسمع بيا كتل وانا تعبت من هذا الاسلوب. تعبت عمر انا ظلمتك أني لك ربيتك على شتافي داريتك مثل المي بالصينية تردين تنهزمين وتكسرين ظهري لك ليش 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 ولد عمر عمر شو يحجون علينا الجوارين شو يقولون على أختك. عمو الله يخليك ما يصير هالشكل حتى الله ما يقبلها. ها تريد تضربني يلا اضرب أضعب بعد ما حق من نيدك ولا من ضربك. ليش كافي دلال كافي دلال طول عمري خالج فوق راسي ليش ما مديت يدي عليك ليش تاني ليك وليش وروح على أبويا شرت يطيتك. بس قولي شفت من عندك عامر وكلتني شربتني حتى الحيوان هم يأكل ويشرب لا عبالك أنا شفت مرتاحة وأنا عايشة جوا جناحك. طول حياتك تقولي أنت جوا جناحي أنا ما مرتاحة عمر والجناح اللي تقول عليه هو غرفة بأربع حيطان وأنا قلبي مكسور. أسكتي كل هذا الحكي مالتك لأن أنا ما أنطيتك الفرات ليش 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 مو ربيتك وتعبت عليك وشلتك بين يدي قبل لا ينخلق ابني قبل لا ينخلق ابني دريد. أنا ظلمتك أنا حبستك ليش هسه راح احبسك بالغرفة راح ابقى حابسك حابسك بهاي الغرفة مثل ما قلتي وما راح افتح الباب والمفتاح بجيبي. ابقي اقفل يا ربي طول حياتي محبوسة وما اريد اطلع بعد ولا اريد اشوفكم كلكم.